كبيدات. المهم حنا اختي باقي في الحال. خالتي قالت لي صوري لي داري، شوفوها المتتبعات. ياك خالتي؟ مرحبا بكم اختي في سيدي رحال. بارك الله فيك. المتابعين ديال صباح. الله يحفظك ليا خالتي خدوج، والله يكبر بيك يا ربي. وتحية كبيرة لبنتها في كاينه في الرياض، ياك؟ في الرياض، تحية كبيرة ليها وتحية كبيرة لخواتاتك. طول عمرك. كيسولوا كيقولوا ليها واش بصح غادي نجي عندك صباح؟ لا، ما يمكنش. هانا اختي، هانا عند خالتي خدوج. الله يخلف، الله يقوي الخير. قالت لي خالتي صوري لي داري عافاك بنيتي، نوضي تشوفي الدار ونوضي تصوريها. سي شوفوا تبارك الله ما شاء الله. عرفتوا خالتي عندها واحد الجريدة قدام الدار واش واعره، نوريها لكم من هنايا. عرفتوا هنايا كي هنا بحال شكل la cour، وعاد قدامها هي فين بلاصة الطوموبيل. عرفتوا زويون واحد الجو هنايا واعر. وكاين بيبو، شوفوا كي داير. بيبو بيبو بوحدو. هذا بوحدو درك ينقز عليا يقول يا حيدي بحالك. كاين هنايا نويده، شوفوا كي مكره. ايوا سير تجلس، سير تجلس. اختي هنا عند خالتي هنا. خالتي شوفي والله حتى الدار مقاده معاوضة خالتي، الله يحفظك. شوف اختي، ها انتم يا اختي، قالت لي خالتي ديري لي جولة في داري. يا اختي واش ها انت خالتي، انا ما قدرتش نصورك يا خالتي. علاش علاش؟ ها صور بنيتي، هذا هو بنتي باقا ما ديرش ليه الناموسيه. بقات كلشي تبارك الله بقات معاود. هذا هو ال congélateur اللي سولاتك بوي. قلت ماما قالت لها اجي تشوفي الدار، وجات تطل هي تقول لي ال congélateur زوين، هي قالتها ليا. ها انتم اختي، ها دار خالتي، دار خالتي. بارك الله فيك خالتي. انتم دار خالتي عرسو فن غزاله، كلشي شو كلشي مقاد، كلشي مصايب، كلشي مسانتك. المهم هذا لا خالتي، لا خالتي ما تدخلي صافي. سيفي علاش واش عندك عاد نقول خالتي باش نصور خالتي بيت الناس كتقول يلا صوري. ها انتم اختي بحال la cour دايرة بحال والله الا زويون، دايرة فيه جامعه فيه كلشي. لا زويون تبارك الله، كلشي مقاد، كلشي معاوده خالتي. عرفتو خالتي دابا البنات راه كتقول لي باش ندور لك. عرفتو دابا البنات خالتي راه كتقول لي والو يسخن الحال جيو جلسوا. مرحبا، انا قلت بارك الله فيك خالتي، الله يحفظك. الله يحفظك. لا صافي ايوا شوفي غتولي اختي بنياتي، انا بنياتي. بارك الله فيك ليا خالتي، الله يحفظك ليا خالتي، الله يحفظك ليا. الله يجعلك جلسي 3 شهور. الله يحفظك ليا خالتي. غنطيب لكم. بارك الله فيك. ولا ندير لكم البحر تاكلوا تما ونتغداو كاع مشويين. الله يحفظك ليا خالتي، رضاك الرويس نبوسو. ويلا عطاك الرضا. الله يحفظك ليا خالتي، الله يكبر فيك. ما تقوليش هكا. شوفوا دابا البنات وحق الله العظيم الا كنقولها وكنعاودها، كنقول بانه عندي عائلة ديال اليوتيوب. هذه خالتي شحال دابا واش حنا كنهضروا دابا ولا كثار من عام دابا، راه عام باش مشيتي انت للعمرة فاش داعيتي معايا قبل منها. قبل واه انا متبعك منين الله ما تبعها. لا مرة نعطيك مرة في السطح فاش كتغسلي تقال لي بحق الله. من ديك الوقت وانا متبعك اليومين هذا. الله يحفظك ليا، الله يحفظك ليا خالتي. قالت خالتي على كل شيء. المعاناة اللي دوزتي والحمد لله. يحفظهم لك بنياتك، الله يفديهم لك ما ضاع، الله يفديهم لك. الحمد لله حتى حاجة ما ضاعت لك. منين كبرتي بنياتك ووقفتي معاهم ورديهم تبارك الله عيالات، ووقفتي درتي مرا وراجل وفوق مرا وراجل، ما شاء الله عليك. ما كاينيش العيالات بحالك. الله يحفظك ليا خالتي، بارك الله فيك. الله يخليك. هذا راه ماشي نفاق فيا ولا اللي كنقولوا. مرا مجيده، مرا مكافحة، مرا يعني ما عندي ما نقول الصراحة. الله يحفظك ليا خالتي، بارك الله فيك. الله يقوي الخير، الله يخلف عليك يا ربي. ما كاين حتى شي مشكل. الله يحفظك ليا، ما كاين حتى مشكل. بارك الله دارك ومرحبا وراك شتي اللي عطا الله يحفظك ليا خالتي، بارك الله فيك. الله يحفظك ليا. حتى الحاج الله يحفظك الحاج، الله يخلي لك اللي عزيز عليك، والله يعطيك صحيحتك يا ربي. يا ترى الحاج راجل خالتي. خدوج، الله يعطيه صحيحته يا رب العالمين. الله يحفظ لكم البنية يا ربي، وتشوفي ولاد ولادها والله يفرحك بها، وديروا شي عراسيه كبيرة ان شاء الله يا ربي يا ربي يا رب العالمين. ها يا اختي حنايا حطينا الغدا. واخا لا العميريه لا لا ما عندك المش، عندك المش، قالت لك تعسفي عليه قيسي. يلا اختي الله يخلف الله يقوي الخير خالتي خدوش. ما تقوليش شكرا بنيتي، بالعكس. هداك امي دوز امي من الجهة الاخرى على المش. ها انتوما شوفتك هنايا قدامك انت هنايا، وجات تكا ليا على رجلي وبقى قالت لكم نورهان ما تقيسوش المش، ما حتى واحد ما يوصل لجهته. نورهان حيت زازين عليها صافي خمر نورهان. انا ما نتحملش كاين. خذ الديسير. شو نورهان كي تدير؟ عرفتي نورهان درتي انا على الشكل ديري ديك التفحيصه اللي درتي، عرفتي واحد التفحيصه دارت نورهان راه ما يمكنش يا اختي. شافت الشوكولاط انت غسلي قالت لي لي انشوف نادي قالت نمشي تيتسنى تا هو في غداة. اييه. شوف شوف واقف كيتسنى في خالتي. شوف شوف ها درك تنوض ليا نور. ها انتم اختي ها ديال يلا ها الله. ها انت خويا راه مهليه فيك خالتي خدوجة، اش بغيتي؟ ها اييه. يقول لي سيري في حالك سيري في حالك. يلا يلا سي يلا كوب سيري سي. اوكي تلفت. وايك ما جاية نحرر عليه ولا لا؟ شوف ما تلبسيش هذا مهليه في خالتي خدوج، تياكل لك غير الحاجة المخيره. حاجة فريخات. وشو هذا؟ perroquet هادو خالتي. Perroquet ماشي perroquet. ما تيهضرش. لا. ولكن كيصفر شي تصفيره. عاد تيصفروا. واي ديك التصفيره ديال الصباح وشحال واعرة. زوينة. شوفي من اللوينات زوينين. واحد فيه ال bleu ciel، واحد فيه ال vert eau، واحد بالبيض. البيض وشوية ديال ال gris. واه. زوينين فيهم اللوينات زوينين. والله الا لو ناس عمى هادو. ويا الحاج تهضر في الخير كاع. والله الا احسن ولا ما يفرح لك حد راسك. ها حنا يا اختي فين خرجنا، شوفوا الجو تبارك الله كيف داير على مزينات. وهاكي شوفوا هنا واحد الجريدة عند خالتي، شوفوا هنا واحد الجريدة شحال زوينة فنه. راسكم البنات والله حتى عاجبني الحال، قسما بالله كنحس بحال راه وسط عائلتي، يعني خالتي بحال خوت امي. مرتاحة لنا لبناتي، وبناتي عاجبهم الحال. تقولوا لي شوفها ماما. حنا اختي دابا خرجنا مع خالتي مشيو يا اختي للبحر. هانتوما الناس هنا غيقولوا اختي خدوجة وعندها اهلياتها. ياك. هانتوما اختي والله يكبر بك الحبيبة. الله يحفظك ليا خالتي، الله يكبر بك. والله اسعد وحده، الحاجة اللي كانت خاصاني تحققت. الله يحفظك ليا خالتي، الله يحفظك ليا. امين يا رب العالمين يا ربي، والله يخلينا دائما في اصلنا يا ربي امين. عاد شوية انا كنصحاب تيجي من بلاد راجل. لا لا ماشي. حنا غاديين دابا البنات للبحر. عرفتوا البحر ديال العشية راه كيكون زوين. قالت لنا خالتي هنايا الصراحة انا راه عمرني جيت لسيدي رحال، كنجي جديدة داكشي سيدي رحال عمرني جيت لها. قالت لي خالتي في الصيف كتكون عامرة، كيكونوا السهرات وكيكونوا حنا في راس كنكونوا مخيمين في جديدة. 9 ديال الليل 10 كندخلوا كنعسوا. ايوا والله ما كنخرجوا 3 الصباح. والله انا وبناتي ما كنخرجوا، والسهرات كيديروهم. حنا عندنا نتعشاو كناكلوا وكنرجعوا ندخلوا. لا السهرات الله عمرنا ما خرجنا الصراحة. زعما كاس المحجوبه اختي. انا راه غادا تحية كبيرة مع الصباح. تحية كبيرة. كون كانت هي ما خداماش كنا قالت لا راه كتحماق عليك عزيزه. لا سيره بنتي على على اليمين. راه لا هاد المرة شديها الجهة ديال الحد، ما تمشيش حتى لهيه. لا صافي دابا ان شاء الله دابا راه معروفة. لا دابا الطريق معروفة، هذيك ال rond-point سميتو. لا اله الا اي على تنهيده خالتي دارت نادا. اي على تنهيده دارت نادا ملي شافت البحر. ياك. واه. مسكينه مسكينه مسكينه. ميريا ما بغيتيش تهبطي، قالت لك لا. خليها. بقات يا خويا. نساوي عليك الطابون. هبط على الزاج يلا. هما البنات ها خالتي، ها هي. الله يحفظك ليا. طول عمرك. خالتي قالت لي عصوري الدنيا. عصوري. من قبيله. خلات هذيك لوحوني لوحوني. هانتوما تحية كبيرة لخالتي خدوش، الله يخلف الله عليها. يبارك فيكم، الصحة والراحة. الله يحفظك. يطول تحية عمرك. كبيرة لنبيله. ربي تنجيك. يخليك. مرحبا ربي بك. يخليك. الله يحفظك. والتحيه للمشاهدين ديال صباح كلهم، واللي بغى يجي مرحبا به. بارك الله فيك خالتي، الله يكبر بك. سيدي. نادا تتقول لي سيرفي خلاص شفت البحر، يلا خالتي نهربوا، خلي العميريه في الطوموبيل بتشبع. يلا. بتشبع العميريه نعاس. اسيري اسيري ما تحشميش. شوف شوف شو نورهان، نورهان. علينا اللي انا صورتي في الدار، قلت لك ياك صورتيني في الدار. الجاكيطه ديالي ها. صورتيني في الدار. لا ما كنتش نشدك، تنشد تحت والله. لا بالعكس. معانا ما قلتيش ليا ما كنزعمش ونصور شي حد. ما عنديش خالتي. المشكل، لا بالعكس. لا بالعكس. غنرجعو نصورك في الدار. ان شاء الله بالعكس. الله يا اختي وعلى جو. شوفوا شوفوا البنات، شوفوا الجو كيف داير، شحال زوين. سيرات شوفوا خالتي راه غادية لفوق الصخر. العميريه اللي حلفت لها هي تهبط ليا. شوفوا شوفوا الماء شحال زوين طالع حتى لهنايا. شوفوا خالتي لقات واحد التيمومه. هاي شوف ها. واحد الحجرة بحال التيمومه ها. سبحان الله العظيم ومزوقه. مزوقه سبحان الله مزوقه. عرفتي واحد الجلسة هنايا والله الا فنه، جلسه واعرة. الصخر. واللي بغى يجي مرحبا به، حنا ما حابسين حد. عاشوا مرحبا بكم. وبارك الله فيك يا عمروا خالتي. علينا بالدار. الله يحفظك. نورهان تتصور. ويلي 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 نورهان اش دايرة. الخيل عندك الماء، اجي اجي عندك الماء ماما. شوفوا شوفوا حنا واش نخت. شوفوا هانتوما الطوموبيلات البيكالات ديال الرباط الرويد. هذيك الطوموبيله فيها الجعودان. شوف شي الماطر. نور غنركبها في هذاك سميتو داك ديال الالوان. عندك راه ما يعرفوش. غنركبك في هذاك ديال الغزالات. لا لا غنركبو في داك ديال الغزالات نورهان، لا داك اللي فيه الالوان. ماما بغات تركب هنايا ديال الاميرات. واقع the game begin. لا راه قال لك اللعبة بدات. اش من سير لداركم، اش من سير لداركم ماما، اش من ما البنات عندك قبيلة كانت شوية عندك داك المش. نورهان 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 هادشي ما كاين لا قوانين السير ولا والو. تقولوا ما جي. حنا جينا اختي خالتي كتصايب لنا في سميتو في ال goûter. ودابا راه الليل. اش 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 بيبو سيدي راه شوفوا اختي حنا كاع. شكون اللي دايرو بيبو؟ ها؟ راه تشبه هادشي راه هو بحالو تيك توك. بوحدو العين عند الزرقاء. والله الا ما شكون كيصوني التليفون. بقى الله توريك خيزو بحلال بيبا. واش سطيتي حماقيتي؟ تحمد الفرشة جايبه معاها بواطه ديال اريال من الدار، جايبه فيها المنونات وجايبه وتتخصم مع راساتها اختي نورهان. كيجي زوين هذا الشكل ديالو زوين. دابا تنحيد من هذوك باش نغسل راسها باش كتصبني. وهي هازه. شو نورهان جايبه معاها البواطه ديالها، والله حتى حادقه. عاجبك تاتي تشربي في الدوش وبنتي والعكفه والزيونات يا لاله. وريتي خالتي كتشربوا. انا المهم كاملين، حتى انا كنشربوا، كاملين كنشربوا. قبل الماكلة عاد نسيت اليوم. انا نسيت. نسيتو. شتي نويده تا هي هازه محيفيتها. خالتكم فاطمة راه ناعسه، ضاربها بنعسه. ايوا هذاك ناد شافت رسمي. شتي توري لخالتك الرسمة ديالك. رسيمه تتعرف ترسم. نورهان الحادقه. ضربت العكفه يا اختي خالتك. ها فاش كنت نكوي راسي عاد عسى خالتي باطا كل مرة كنا تصبحوا على خير. عاد عسى نسد عليك الشرجم. قالت لي خالتي واش لبستي بيجامه؟ قلت لها ضربت العكفه اختي. عرفتو قبيلة والله الا راه خالتي بانوا ليها هكاك دوك الكويات ديال العافية. هي شوفوا السيدة الله يعمر ليها الدار والكويان شوية الحمد لله. انا يعني بحال ديك فايت فيا الفوت، خاصني ماشي عاد 3 المرات، خاصني 7 ايام نبقى نكوي، وخاصني فعلا نيت ملي نكوي نتكا. راه قالت لي خالتي، قالت لي خاصك تعكفي راسك بزيف عند السيدة وتخرجي وتجي تنعسي الراحة ديك 3 ايام الراحة. قالت لي خالتي قبيلة قلت ليها راه انا حيد الصوت انا هذا، راه انا ما كنديش زعما كاين الزيف باش نعكف راسي. وقبيله شربت vitamine C، لقيت بزاف ديال البنات كاتبين لي vitamine C، شربت vitamine C وشربت الكينه فاش جايين عاد شوية وعاد كيزيدني انا قطعه على اللحم. راه قلت لكم انا راني سقعه وليني اختي ضربت البيجامه انا وبنتي، بيجامه والعكفه انا وندى. ندى شوفوا العكفه بحال الورده، حتى نورهان البيجامه اختي. شوفوا نورهان، وليني نورهان ما ضرباش العكفه، نورهان خاصاتك العكفه. نورهان شتي وليت التوأم ديالنا الثالثة. شحال زوينة يكون عندك بنيات. امي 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 العبيريه خالتي فاطمة العبيريه. واه خليها نزيدو خالتي مانطا، نزيدها مانطا. والبنات بيبو جا سبقني للبلاصه. والله الا ها بيبو بيبو والله ما مساليش. ها سبقني هو الاول. لا تخاف نورهان تخاف. نقيت وانا هزيتو قبيلة راه غيقمشك هكايا وانا رجلي قرابين. شوف نورهان عزيز عليها المشاش وكتخاف منه. غدا نشوف كاع اليوم ما في نفس الوقيته، في نفس الوقيته بعد غدا نشوف قروده. اسكت نخلي المفاجاة. شوف اختي حنايا نورهان كتحماق على المشاش وفي نفس الوقت كتخاف منهم. دابا ما كره هذا راه مشري، هذا راه غالي. عرفتو تبارك الله ما شاء الله عنده عين فين وعين كتقول شافك كنتي تنوضي الخوف. شافيها وهي تنوض قالت لي والو تنضحك. يلا تخشي في بلاصتك خالتي مسكينه. جبدت لنا المانط وسميتو قادت لنا الفراش الله يخلف عليها. الصراحة كنا غادي نمشيو نكريو، ساعة ما خلاناش الحاج قال لك لا والو ما تمشيوش. وخالتي حتى هي فرحانة بينا قالت لك لا والو والله ما تمشيو تتجلسوا معانا. ايوا صافي ولينا جلسنا. هي لاله نورهان الزوينة الفوينيده تكات وتغطات. علاش قلتيها؟ تمشي تكري علاه مالا خالتي والله ما فيها والو. قالت لك خليك انا تكري. علاه والله الا ما فيها والو. انا ما فيها. علاه خالتي الله يخلف عليك. فيها وكل ما بغاكم قسما. البين لان يقول لكم رجعوا ثلاثة. لا الحاج الله يعمر لي الدار. صافي حنا راه درنا دابا بلاتي وغادي يجي لعندنا ان شاء الله. غتجي خالتي، قال لي غادي نجي انا وخالتك، عندهم شي شغالات تما حدانا وغيجيو عندنا. اش قلتي ما تقوليش. بارك الله فيك يا خالتي. عمرني ما نسمع من فمك. بارك الله فيك يا خالتي، الله يكبر بك، الله يحفظك يا ربي، الله يكبر بك. شوفي اختي، شوفوا ايوا يا الكبيدات، غادي نتكاو دابا. بيبو بيبو. سميتو بيبو. الحاج العرفي. تتقول لي نورا الحاج عربي، هي تبقاي تحكي لنا على المش عافاك زويونه والله الا عرفت اختي تلقاني متكيه تيجي حدايا. عافاك السي بيبو، الله يرحم لك الوالد ويخليني. شتي اش داير؟ ما خلاكش تيسير. تنقول لي نوض عرفتي واش يبغي يعضني. شو مع خالتي اللي عارفه عليه. هاتي شتي هو فقعان، قال لي كيفاش تنوضني من البلاصة. يلا نوض نوض، خلي السيد نوض. خالتي. بلاصة السيد. خالتي حشوم. نوران ملي تتفق علينا. ما انا انا قلت لها نوران ملي تتفق علينا. خالتي حشوم حشوم، انا خالتي انت حشوم. ماما انت خالتي. فرشت لي وقديت لي وتكا. هو اللي كيدير. شتي خير صباح النور. هو بيبو تتسنى في الماكلة. شو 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 شو. تكلم تكلم. لا والو باغي ياكل. حنايا راه يلا فقنا من النعاس. بناتي باقي مخشيين في المنطقة. انا راه حياتك بديتي اختي كنجمع في المنطق. ها بيبو تيبات بات الليل كامل ناعس ليا عند رجلي، مرة كنلقاه بغى يطير ليا على وجهي. المهم بيت حاضيه مع يلا نوضوا النعاسات. شو نورهين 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 الجميلة، نورهين عزازين عليها الحيوانات. ما شتيش هذوك الفريخات نورهين؟ ها نمشيو نقلبوا لك في البحر على شي فكايرين، نديو لك سلطعون البحر. دوي نورهين، يلاه نوضي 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 كبيده ديالي. نورهان نويحسه ناض خلاص، ناض راه في بلاصتها. راه نبداو يلاه نوض. نورهان حيدت ليها المينطه سميتو باش نبدا نجمع. بغات تبقى متكيه، قلت لها لا نوضي نبداو نجمعو في الفراش باش نفطروا ونتوكلوا على الله سبحانه وتعالى. ماشي شوفوا صباح واحد الجو غزال. طليت على الطوموبيل هنايا، شوفوا الله صباح الشميشه شوية وندى بالليل ما صباتش الشتا، واحد الجو فن غزال. سمعت الجهاز يا اختي، عرفتي بحال ما كدير اللي كيكونوا حدا البحر قدام البحر، عرفتي زوينين دافيين في البرد وباردين في وقيته ديال الصيف. جانا صابحه بعكفتي دايرة. المهم غادي نمشي نلبس نحيد عكفتي ونقاد حالتي. قلت لكم البنات الديور اللي كيكونوا هكا حدا البحر عرفتي كيكونوا زوينين. ما شفتش هنا كاينه جرده اخرى دايرة، هادي واقيلا شي دار اخرى، كيحسبني شي دار اخرى. المهم الديور اللي كيكونوا هنا والله الا كيكونوا نعمه، تيكونوا دافيين في الوقيته ديال البرد وباردين في الوقيته ديال الصيف. حنا في الوقيته ديال الصيف راه تنتكرفسوا حالتنا حاله مع الصهد ومع الحرارة ومع العجاج. هنايا تتشمي داك الهواء ديال البحر، شوفوا هذاك الشيء زوين. اختي ندخلو نفيق الويده اللي باقا، نشوفوا الجويشات والفريغات. هذا الفريخات هي الفريخات، خصني نمشي نفطروا باش نتوكلوا على الله. نورهان يلا نوضي اجمعي بعدا، كاين هذيك البيزارات حطاتهم لكم امك لالاك تما. يلا دير لها تليفون يتشارج. اشو تليفون كامي راه خدام. خليه ها هو امي راه بقى راه محيده منه شرطه وحده، راه باقي كامل عامر. شدي ديري التليفون مالنا حنا. قلت لك راه خدام زعما راه ماشي طافي ولا. يلا نوضو. هاي اختي ندى فاقت، هي لاله ندى زوينه. صبح لها فمها صبح لها فمها من فوق هنايا وفيها السكر. وهانتوما لا هاي الوالدة راه تا هي راه فايقه كتفطر. حنايا دابا غادي نبداو يا اختي. الوالدة ماشي مقطعه لك وجهك دابا، راه حداك امك لاله راه تنحاول ما امكن. ها ها صافي، يلا ديري bye bye. بنتوما تنحاول ما امكن انني ما نصورش معايا الا ضربت لي شي لقطة ولا شي حاجة. المهم غادي نبداو يا اختي نفطروا. نكب اتاي. خالتي خدوج مشات قالت لك ايه خاصها تشرب قهوه، كدير قهوة. ناري بيبو كيجي حدايا وكيهرب. قدامه. هاي خالتي خدوج دابا عاد سالات تفطر على خاطرها. وشو مسكينه مفكرة ندى انها ما كتشربش اتاي مع الصباح وجايبه لها العصير. انا راه عايشه معاها، انا عارفه اليوم انا ما عايشه معاها. الله يحفظك ليا. ليا، عايشه معاها. الله يحفظك ليا خالتي خدوج، الله مرحبا بكم يا يكبر سلف، بك والله مرحبا يجعلها وكل دائما ساعة. عامرة بكم يا رب ربي، العالمين. الله آمين، يحفظك والله آمين. يخلف والله يقوي الله الخير. بصحة وراحة سيمونة بارك الخير. الله خيرك فيك. محالك. بارك الله فيك خيرك خالتي محالك. خدوج.